سوبر الافريقيه. مستدعين العباد كل ونواب كل وانت يا قيس وربيع ونواب الجماعة كل. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة يا نزار. باش يكونوا معنا حمود يا قيس بعد شوية، محمد حديدان، وكذلك باش يكونوا معنا ال coach كما يعيطوا له اللاعبين نتاعو، مدرب المنتخب الوطني التونسي لكرة السلة عدد 3. هذا تتويج رقم 11 بالنسبة للملعب النابلي، 66 73 80 90 93 96 97 2004 2007 2008 والسنة 2009. الملعب النابلي يحرز على كأس تونس. بالنسبة للبطولات، بطولة 63 75 87 92 96 2006 2008، وبالطبيعة بطولة عربية نذكروها الناس الكل سنة 1997 في نابل، آنذاك في نهائي تاريخي ضد الزمالك المصري. هذه البطولة شنو تعبوا شنو غسرات خليوها باش تشوفوها ومن بعد تشوفوا بحذاها الكاس تاع الملعب النابلي. كذلك شاهدنا فرحة النجم الساحلي بالبطولة اللي خذاوها اليوم اثر هذا الدور النهائي، وكذلك شاهدنا تتويج الملعب النابلي، عشنا استجوابات. إذا موجودة الكأس تاع الملعب النابلي، هاي الكأس جات، مرحبا، الكأس نتاع لاعبي.